السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كان تكونوا بخير وتكونوا في صحة جيدة. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل مهنيين وناشطين. كي راكم دايرين مع هذه السخانه؟ كما عودتكم كالعادة الفيديو تاعي يبدا في فطور الصباح، يعني باش كان عندي نحضر مع الصباح نبدا به نهاري. هنايا مشينا للحيدره باش نشوف local تاع ال Campus France، parce que بنتي كان عندها تكريم. رحنا باش نشوفوا البلاصة ونزيدو نشوفوا وين نستاسيونيو، لانه نهار المسابقة على بالي بلي الناس كامل تجيو من كامل الولايات، قلنا نديرو حسابنا قبل. رحنا بزاف شابه حضره، يعني مداري نروح لها وكامل، بصح ما نصورش وما ندورش بزاف. درت فيها بزاف حتى ان يعني طولنا فيها، جبنا واحد السوايع تما كامل. درت شفنا بزاف حوانت وكامل، ما صورتهمش لانه كان بزاف غاشي. تهبل البلاصة، يعني كي يقولوا حيدرة حيدرة. يعني هنا طولنا، كانت شوية 4 ولا ما على باليش. ومن بعد مشينا لكارفور، خرجت دراهم، كان خصنا مصروف. افطرت انايا والزوج، ومن بعد مشينا شفنا شغلنا. يعني هذاك الريجيم كامل راح هاد الايامات، كان عندي شوية تكسر راسو كامل، وليت كاع حاطه مع الريجيم تاعي. ولا هنا كي دخلنا لقيت بنتي موجده العشاء، كانت يعني درت لنا عجة مرقاز، دارت الروز، دارت la purée. قالت لي ماما تحطيهم؟ قلت لها معليش. قالت لي باقي ما عجبوكش؟ قلت لها والله نحط عادي. قلت انا بنتي دارت عشاء وكامل لازم نشجعها، يعني مهما كانت النتيجة، يعني شابه ماشي شابه، بنين ماشي بنين، شجعوا بناتكم، لانه لو كان تكسروهم اكيد غادي تكسروهم نيشان، ما غاديش يدخلكم الكوزينة. تجي سامطه قولها بنينه، خصها غير شوية ملح، تجيكم هكذا. يعني كل مرة وكيفاش، نهار مسوسه ونهار سامطه، ومن بعد تريقلها تجي بنينه، يعني غير بالعقل. اكيد ما غاديش بناتنا يتعلموا من النهار الاول، بصح غير بشوية بشوية نعلموهم. كما قلت لكم من قبل، يعني الناس اللي متبعتني نقول لها طيبي صنعي ديري كيما تحبي، كولي واش تحبي، seulement نقاوه. انا اي حاجة ديريها نقي، ومن بعد غير روح تتعلم. يعني يبداو غير بالعقل. حنا نهار الاول نعطوا لبناتنا نعطوهم يغسلوا الماعن، وهذا خطا. تعطيها تغسل الماعن تكره الكوزينة من نهارها. انت يا خليها تتعلم، نقولها ديري les crêpes، ديري les pancakes، طيبي لي البيض تي تعرفي طيبيه، ديري لي les frites. يعني même les frites راهي تعرف كي تقشر البطاطا، تعرف كي تقطعها وكامل. زيني السلاطه، مهما كانت السلاطه تجي شابه ماشي شابه عادي. وهنا حبيباتي كما قلت لكم كانت وجدت فطور لبنتي، كانت عند مانها، كانت جاية، درت لها فطور هكذا، درت لها حريره، درت لها جلبانه. يعني كانت جاية هي وعمها ماشي وحدها. انا كنت بنتي وحدها تبغي les tacos، تبغي يعني مرقاز، وتبغي les sandwichs. درت لهم كيما هكذايا جلبانه وحريره، سلاطه. يعني ماشي حاجة، كنت راح ندير بوراك نسيتو، كان راح الحال عليا لانه رحت للخدمة ذاك النهار، مشيت للخدمة يعني لازم نبوانتيو. ومن بعد رحت قضيت، ومن بعد جيت للفطور، يعني ما كفانيش الوقت باش نزيد نطيب كش حاجات. وفي الليل قلت لهم نقلشكم، يعني في الفطور درت لكم هكذايا، وفي الليل قلت لهم ما نقلشكم. هذا هو، درت معاه les frites. انايا يعني يبغوا الجلبانه في الدار كي نديرها هكذايا يبغوا ياكلوها، surtout كي نقلي لهم الدجاج، يعني تجي بزاف بنينه. يعني مهما نروحوا ولا نوليو تبقى الماكلة تاعنا التقليدية هي الصح، يعني ما ديموداش، يعني وبنتها تبقى كيما راهي، كيما عرفناها، كيما يعني تعلمناها. هذه هي الحطه تاعنا، يعني كانت بسيطة جدا، ماشي حاجة مكلفة. كنت درت كيما قلت لكم حريره، جلبان، درت كان عندنا اللحم، كنا خارجين من العيد الكبير، قلت ما نديرش خليه حتى من بعد يعني يجي وقته. ودرت سلطة، درت حميص، كان عندنا dessert، وكان هذا هو فطورنا. بساطتها في حلاوتها. نروحوا لل troisième jour، كنت وجدت فطور كيما هكذايا. يعني هنايا جمعت لكم مقاطع، ما درت لكمش يعني كل روتين في نهارو، لانه وليت نتعب وما كاش مشاهدات، ما كاش تفاعل. قلت خلاص باش ما نخليش القناة هكذاك وصاي نشاركهم. كان هذا هو فطور الصباحي نتاعنا، يعني كل مرة وكيفاش. ولادي مين داك ما ياكلوا والو، ما يشربوش حليب، ياكلوا غير dessert. مين داك بنتي تاكل. وهنايا كنا مشينا للحضره، كانت تتكرم بنتي، عطاوهم. يعني واحد هدايا رمزية، عطاوهم وسام وعطاوهم كتاب وعطاوهم دوك تشوفوا معايا واش عطاوهم. كانت بنتي هكذا يعني فرحانة، كانت يعني حققت انجاز. الحمد لله يا ربي. ان شاء الله مع ولادكم، ان شاء الله تفرحوا بوليداتكم. كانت تكرمت بثلاثة وال BEM بالخميس، وزاد فرحتنا في ال BEM بمعدل شباب، كان معدل تاعها بزاف شباب. ان شاء الله مع ولادكم، ان شاء الله تفرحوا بيهم يا ربي. هو والله غير هايلة ومليحه كي تشوفوا ولادكم هكا ناجحين امامكم، تحسوا بلي تعبكم ومصروفكم وشقاكم وكامل ماهوش يروح في الباطل، راكم تتعبوا على حاجة راهي كاين فيها نتيجة. وربي سبحانه خلق وفرق والذكاء درجات، يعني نسعى باش نكونوا مع ولادنا، نسعى باش نعلموهم، باش نربوهم مليح، باش يقراو مليح ويكونوا ناجحين، تكون عندهم مكانه في المجتمع، ويعني ويأثروا ويخرجوا لنا جيل يعني ما شاء الله. تمنيت لو كان شاركتكم كامل واش جاز في الحفل يعني، ولكن ضيق الوقت وما حبيتش الفيديو يكون طويل عليكم. عطيتكم برك مقتطفات يعني من الناس اللي كانت فرحانة، كامل الاولياء جاو مع ولادهم، كاين اللي ما قدروش يجوا لي بعاد وكامل بعثوهم مع المدراء مع الممثلين. صراحة فرحة لا تضاهى، نتمناها لكل وحدة فيكم، سواء أم ولا يعني أي واحد يفرح كي يشوف هكا النجاح ويشوف الفرحة في ولادو كامل. ولا هنا كنا خليناهم مازال ما كملوش الاختتام وخرجنا، راكم عارفين كانوا بزاف غاشي وباش تخرجي يعني سركاله كبيرة. خرجنا وصورت لكم هنايا يعني الاجواء من برا، بزاف شابه يعني تحفة، عجبتني البلاصة بزاف بزاف. ان شاء الله تفرحوا مع ولادكم وتهناو بهم. كان هذا هو ال cadeau، عطاهم هذه الكتابات، عطاهم ديبلوم وعطاهم اوسمه، يعني بزاف شابين. ال geste هذايا يعني خلى بنتي تشجع وتتحمس. وانايا مع العشية ديت بنتي يعني كافأتها، خرجتها يعني درت لها، ديتهم الفوردلو، يعني كاين coffee shop ديتهم ليها، يعني قلت لهم كلوا واش تحبوا. بزاف ماكلتهم بنينه وشابه وكامل، خليتهم يعني فرحوا. بنتي احتفلت هي وقتها، انا جبت كاطو بصح ما عجبنيش، جاني شغل حلو بزاف ما عجبنيش. شربت قهوة، حتى قهوة هذه ما نزيدش نجيبها عندهم ما عجبتنيش. كل واحد واش يحب، كان اللي يحبها انا ما نحبهاش، انا نبغي يا قهوة حليب حليب يا قهوة كحلة، يعني هكا ترغاوي وكاع ما يعجبونيش. les gâteaux عندهم بزاف بنان وشابين. هذا هو. ومن بعد مشيت للدار، déjà كنت موجده كلش، كنت موجده les brochettes، موجده يعني عاونوني بناتي bien sûr. درنا الشوا، كان حماية عندي، كان كاين اللحم، les escalopes، مرقاز، جوانح، كبده تاع الدجاج، يعني خلطناها كامل والحمد لله يعني كلش بقى. زدت درت فريت ودرت سلطة، درت حطيت لهم بصل وحده، زيتون، يعني كل واحد واش حب ياكل. راكم عارفين هريسه مايونيز هادو كامل لازم يكونوا على الطابله. كانت الظلمة ما قدرتش نصور لكم مليح puisque الحوش كانت la lampe تاعو محروقة، كنا ب ring light يعني، وكان الزوج هو اللي يشوي بها، كان دايرها من جهته، حنا خطفنا غير شوية اضاءه هكاك. كان هذا وعشانا، كان يعني كانت فرحه، ضحكنا قصرنا يعني الحمد لله يا ربي. غير في الدار هكا يعني يكون جو عائلي احسن واحسن من تخرجوا برا. كانت العشاء تاعنا كان برعاية حمود، القازوز هذاك بزاف بنين صراحة، انا يعجبني هذا الجو. شوفوا هذا الشواو كامل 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 ما يخلعونيش، يعجبني هذا الدخان كي يطلع كيما هكا. صراحة هذا الشوا يعني شوات الزوج تاعي روعه روعه بزاف روعه، يعني تخدميه بيدك تنقية، يعني كلشي نقي قدامك، يعني ما شاء الله شهيتكم في الجنة ان شاء الله. انا كنت خدمت شريت لهم كسره يعني، وشريت لهم خبز، وشريت هذا الخبز السوري. انا كنت درت الساندويتش تاعي هنا، عمرته بالبصل، درت شوية les frites، درت هريسه، ودرت ما ناكلش les escalopes ما نبغيهمش، درت شوية لحم، ودرت شوية كبده، même كبده الدجاج ما نبغيهاش. كان هذا هو الساندويتش تاعي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وش نقول لكم حبيباتي، ما درتش j'aime تروح دير لي j'aime دوكا ديروا لي j'aime، خلوا لي تعليق، طلعوا لي به ال moral، شجعوني، حفزوني باش نشارككم بزاف صوالح يعني فيهم فايده اكيد، ما غاديش نشارككم حوايج اللي ما تستفادوش منهم. ودوكا نخليكم في امان الله.